راح ندير معكم وصفه صيفية سهلة. جوج حبات بطاطا، وكان عندي واحد الفتيته مرقاز في مقلاة. راح نحط المرقاز تاعنا يتقلى، تقدروا تنحوا هذاك الزيت الزائد. ضفت عليه البصل وراح نضيف عليه فلفل اخضر، وضفت توابل ملح وفلفل اسود، نخليهم مليح. بعد ما يطاب معنا هذاك المرقاز راح نحيه، وضفت حبه طماطم كنت رحيتها، وقطعت المرقاز تاعنا وعاود رجعته لهاد la sauce، ونخليهم يطيبوا على نار هادية. ضفت في الاخير قزبر، خليتهم يطيبوا شوية، ننسى لكم القزبر. هنا في طاجين درت شوية زيت وملعقه زبدة، وكنت مقطعه البطاطا مكعبات، راح نديرهم يتقلاو مليح على نار هادية. تقدروا تقلوا البطاطا اللي كانوا مزروبين. خليها تتقلى على نار هادية. ضفت لها التوابل، التوابل ديروا واش تحبوا اختياري، انا درت فلفل اسود وشوية كركم وملح. هنا بعد ما طابت البطاطا تاعنا راح نفرغ هذاك الخليط، وضفت عليه شوية جبن ورشه تاع معدنوس، وهو واجد معنا. ان شاء الله تكون عجبتكم وصفه اليوم، وما تنسوش تشتركوا في قناتي وتفعلوا الجرس.